جوهر alias فاتجو، مرحبا. عسلامة. كنت تقدم لنا روحك للعباد اللي ما تعرفكش. هاك déjà انت تو قدمت معناها. فاتجو، اسمي سوداني جوهر، street artiste و même temps شوية designer graphique. Designer graphique. باهي، اليوم في Vertige Graphique كنت تحكي لنا شنو عملت باش tu as contribué، نشوفوا اللي en arrière-plan خدمتك. والله كيما تشوف معناها déjà معناها نخدم ديما نفس style معناها نتاع les couleurs، معناها فما gamme معينة نخدم بها ديما، rose، bleu، كل معناها كيما العاده. خدمتك تتعقل انت. اي voilà، معناها العباد كي يراو les couleurs معناها يعرفوا راه الخدمة نتاعي. Donc voilà، معناها الخدمة نتاعي خدمت ال blaze نتاعي فاتجو plus un monstre، معناها ديما جوي هكا، معناها جو بتاع صغار وحكايات، voilà. قالوا لك؟ والله فما اللي عجبتهم، فما عباد تحسوا معناها style جديد، كل واحد كيفاش. معناها tu as représenté la Tunisie normalement. اي bien sûr، لا عجبتهم برشا معناها الخدمه، وكل واحد كيفاش، نجم تسالهم هما. كي نمشيو لدكار. كي نمشيو لدكار المرة الجاية. بك تحكي لنا على الاردن، مازلت كي روحت انت، عندكش برشا. اي الاردن مشيت حكاية 3 جماعة ولا شهر التالي، والله نسيت معناها بالضبط كيفاش. Bon، مشيت تابع l'organisation RISE UP اللي organisation américaine. مشينا معناها ال programme هذا نعملوا workshop للصغار، نعلموهم كيفاش يخدموا des pochoirs، des tags، و en plus مع نخدم في les t-shirts نتاعي في تونس. Donc مشيت للاردن علمناهم كيفاش يخدموا les t-shirts، معناها وليدات صغار معناها نتاع 7 8 سنين، علموهم كيفاش يطبعوا وحدهم، كيفاش يخدموا تيشيرت، كيفاش يعملوا impression série. Déjà فيسبوك بتاعك حفل على الاخر période اللي انت غادي. اي كو partage وتصاور وكل شيء. وخدمنا معناها في ملجأ فلسطيني معناها مع صغار في مدرسة نتاعهم، عملنا des workshops graffiti، معناها exemple graffiti، نخدم les outlines معناها من برا، وبعد ليك الصغار معناها يخدموا ال remplissage تاع les contours وكل، وفي الاخر نخدم les détails معناها. كيفاش حاجة جديدة جاتهم الصغيرات كيفاش؟ يعني حاجة جديده، خاطر في العادة معناها في الجرافيتي معناها juste العباد تجي تتفرج معناها كهو، معناها تفرج من بعيد وما تلمسش معناها. Voilà، معناها اما شاركتهم. هذيك الحاجة الباهيه، معناها فما interaction، معناها مش juste تتفرج وكا. Voilà، معناها expérience طيارة على الاخر. قلت لي عندك marque de t-shirt، عملت publicité. اي نعمل publicité. والله هي مش marque de t-shirt، bon بديتها معناها الحكاية بتفدليك، معناها عامل نخدم design معناها sur les t-shirts، مش des graffitis اما des messages معناها à la tunisienne، معناها بالعربي معناها مكتوبين الكل. Bon، l'idée نتاعي العباد خاطر في تونس فدت ما باش تلبس تيشيرت عادي مش عارف مكتوب عليه Nike، Adidas، Zara ولا ما نعرفش شنو، اي design موجود فيه. كي تبدا حاجة تحس فيها l'identité نتاعك التونسيه، donc تعجبك اكثر. هذا ال concept نتاع الخدمة نتاعي، معناها c'est l'identité معناها. شنو عندك توا على قريب؟ والله هي على قريب، voilà، معناها باش نلانسي ال marque نتاعي معناها نتاع les t-shirts فاتجو ان شاء الله. Voilà، مانيش غلط ما قلت لك ما اي voilà، ما مازلت معناها مازلت ما لانسيتش ال marque صحيحه، وان شاء الله tournée مع RISE UP، ما نعرفش معناها وين destination بالضبط. تعاود تمشي معاهم؟ اي bien sûr، 2013 ان شاء الله، معناها pendant le mois مش عارف جانفي ولا فيفري معناها je vais partir. Très bien. Eh ben, bonne continuation et bon courage. عايشك، ميرسي، عايشك. عايشك.